ما بعرف شو بدي أقول، بس لك يا حيف يا حيف يا حيف يا حيف ويا حيف ويا حيف، رصاص على الناس العزل يا حيف، أطفال بعمر الورد اعتقلن كيف، رصاص على الناس العزل يا حيف، أطفال بعمر الورد اعتقلن كيف، كيف ولك خبرني كيف، كيف ولك كيف انت ببلادي وعم تقتل بأولادي، سهرك للعادي وعلي هاجم بالسيف يا حيف، ولك هذا اللي صار يا حيف، وصرنا سلفية ومندسين مخربين ولك يا حيف، كيف وليش الأذية؟ بس لأنه الشعب كان مطلب ويشوف الحرية يا حيف. سمعت الشباب الحرية على الباب وطلعوا يهتفوا لها، شافوا البواريد قالوا هدولين اخوتنا وجايين يساندونا مش رح يضربونا، ضربونا بالرصاص الحي ومتنا، بس يا حيف متنا ومتنا بإيد اخوتنا. ما اكتفوا هيك، بلشوا بالمجازر، قلعوا الأظافر، قتلوا الحرائر، المطلوبين النازحين الفارين بالآلاف، حاصروا كل المدن وداهموا المنازل، الشوارع مليانة بالدبابات والمدافع، الرعب الخوف عم نشوفه بكل مناطق. لمين بدنا نشكي؟ لمين بدنا نقول؟ الثورة السورية رح تضل تقول يا حيف يا حيف ويا حيف ويا حيف، رصاص على الناس العزل يا حيف، أطفال بعمر الورد اعتقلن كيف، رصاص على الناس العزل يا حيف، يا حيف أطفال بعمر الورد اعتقلن كيف، كيف لك خبرني كيف، كيف، كيف ولك سلمية وكيف عم تضربني بالنار؟ فهمني كيف سلمية ويا للعار ويا للعار يا حيف. ايد بايد طلعنا على المظاهرات، المثقف مع الأمي، الغني مع الفقير، تمسكنا بالأمل وصلنا نقول شعارات سلمية سلمية، ثورتنا سلمية، ما بدنا طائفية بس بدنا وحدة وطنية، كلنا ايد وحدة، عرب أكراد إسلام مسيحية، الشعب السوري صار واحد ما عاد في عنصرية، يوم يوم عم بيمر عم نستنى الإصلاحات، عم بتزيد القتلى وعم بتزيد الاعتقالات، الشعب ما رح يتراجع مصر على الحرية، رح تستمر المظاهرات بكل مدن سورية. شكرا لكل القنوات الفضائية والدول اللي شجعت وساعدت الثورة السورية، شكرا شكرا لكل الثورات العربية، شكرا لأبو عزيزي لأنه عطانا هدية، هدية ما بتنباع ولا بتشترى، لأول مرة بحياتنا رح ندوق طعم الحرية. نادينا سلمية سلمية ورديت علينا دموية، بس لك يا حيف يا حيف يا حيف أخ ويا حيف، زخ رصاص على الناس العزل يا حيف، أطفال بعمر الورد اعتقلن كيف، زخ رصاص على الناس العزل يا حيف، يا حيف أطفال بعمر الورد اعتقلن كيف، كيف لك خبرني كيف، كيف، كيف لك خبرني كيف.